الجينوم الفايروسي وتضاعف الفيروسات، محاضرة لطلبة الدراسات العليا ماجستير بمادة فيروسات النبات المتقدم، إعداد الدكتور نورس عبد الله الكويتي، الأستاذ المساعد في قسم وقاية النبات، كلية علوم الهندسة الزراعية، جامعة بغداد. الخصائص العامة للجينوم في فيروسات النبات، مثل ما ذكرنا في محاضرة سابقة، أنه الجينوم هو المحتوى الكلي من الجينات للفيروسات النباتية، يعني ما يمتلكه الحامض النووي من جينات. فما هي الخصائص العامة للجينوم في فيروسات النبات؟ يتألف جينوم الفيروسات بشكل عام من نوعين من الجينات: مناطق جينية تسمى منطقة جينية، أو مناطق تشفير البروتينات، الكودينج ريجنز، يعني هي تحتوي على المعلومات الضرورية لتصنيع البروتينات اللازمة لدورة تضاعف الفيروس وإحداث الإصابة، اللي تتضمن العدوى الأولية، حركة الفيروس داخل العائل، التداخل مع العائل، والانتقال بين العوائل المختلفة. فأي منطقة ممكن ترجمتها إلى، يعني تحتوي على جين، ممكن ترجمته إلى بروتين، تسمى منطقة جينية. مناطق غير الجينية non-coding regions، وهي مناطق لا تترجم إلى بروتين، مسؤولة عن السيطرة على عمليات التعبير الجيني للبروتين أو الجين expression وتضاعف الجينوم، التي تتحكم بتتابع النيوكليوتيدات والأحماض الأمينية، ويمكن أن تقع بين الجينات. المناطق الجينية اللي ما تترجم إلى بروتين، يعني ما بيها جين يقوم بإنتاج بروتين لتأدية وظيفة معينة. وظيفتها شنو؟ هي السيطرة على صناعة البروتين، أو السيطرة على الجين، التحكم بالجين، تنظيم الجين لغرض تصنيع البروتين وقت الحاجة. فهذه يسموها مناطق غير جينية، قد تكون موجودة في بداية الحامض النووي أو نهاية الحامض النووي، أو قد تكون موجودة بين الجينات، بين المناطق الجينية، فيسموها مناطق غير جينية. هنا عندنا الخارطة الوراثية أو الخارطة الجينية لفيروس توباكو اتش فيروس، اللي هو فيروس تخرم على التبغ. طول الحامض النووي مالته 9426 نيوكليوتيدة، وهذه هي المناطق الجينية المؤشر عليها 35 كيلو دالتون اللي هو بروتين، 52 كيلو دالتون وزن الجزيء هذا بروتين ثاني. هذه هي مناطق الجينية. المناطق غير الجينية في هذا الفيروس موجودة على في نهايتي الحامض النووي، ما موجودة هنا مناطق غير جينية. كل هذه مناطق تترجم إلى بروتينات. هذا يترجم إلى كل بروتين يعني كبير الحجم، بعدين يقطع كل قطعات تقوم بوظيفة معينة، إلى مثلا بروتين الغلاف، أو مثلا بروتين تصنيع الأجسام الضمينة هذا وهذا، وأيضا بروتين التضاعف، وأكو بروتينات مسؤولة عن النقل، مسؤولة عن الإصابة، مسؤولة عن يعني النقل، تنتقل بالحشرات، أو النقل نقل داخل الخلايا، بين الخلايا، أو داخل النبات. هذا أيضا باريليو موزايك فيروس، أيضا هذا فيروس الجينوم مالته مجزأ من قطعتين. هنا الجينات موجودة على كل قطعة، وهنا غلاف بروتين، هنا ريبليكيز اللي هو انزيم التضاعف، والبرو الفيرال بروتين جي اللي هو يساهم في عمليات متعددة داخل الخلية، من ضمنها يعني يقوم بمساهمة في كبح آليات دفاع الخلية. وأيضا ذني البروتينات، أكو بروتينات مثلا هذا وهذا غير معروفة لحد الآن، ما معروف شنو وظيفتها، ولكنها بروتينات موجودة. وأيضا هنا تكملة البروتينات البقية، بروتينات النقل وانتقال بروتينات الحركة. المناطق غير الجينية هنا موجود اللي هو البولي أدينين A، وهنا أيضا موجود، هذا أيضا بروتين ثاني اللي هو يساهم في عملية التضاعف والتعرف على
الخلية أو الرايبوسوم أيضا. يمكن أن تحتوي الفيروسات النباتية المعلومات الوراثية اللازمة لتصنيع 12 ببتيد متعدد أو بولي بيبتايد في حالة امتلاكها صيغة مفتوحة القراءة هي اللي Open Reading Frame. إذا ممكن أنه يصنع 12 ببتيد أو 12 بروتين، ممكن أنه يصنع الفيروس النباتي تحتوي على معلومات لازمة لتصنيع 12 بروتين. صيغة مفتوحة القراءة أو إطار مفتوح القراءة الأوبن ريدنج فريم هي سلسلة من القواعد النيتروجينية تبدأ بكودون البداية ستات كودون الAUG وتحتوي على المعلومات الوراثية الخاصة بتصنيع بروتين بوزن جزيئي لا يقل عن 10 كيلو دالتون، وتنتهي بكودون التوقف. يعني هي الجين، الصيغة مفتوحة القراءة هي عبارة عن الجين، تبدي بالترجمة مالتها بكودون البداية اللي هو الAUG وتنتهي بكودون التوقف اللي هو واحدة من UAG UAA UGA. فهذا ترجمته تحول إلى بروتين وهي عبارة عن منطقة جينية. فممكن الفيروسات أن تصنع 12 بروتين، بس هل هي تمتلك 12 جين فقط أو أكثر أو أقل؟ إن شاء الله احنا راح نعرف في تقدم المحاضرة. قد تحتوي على مناطق تسريب لكما إنتاج سلاسل ابتيدية متعددة أطول. إذا الأوبن ريدنج فريم قلنا تبدي بكودون بداية وبكودون نهاية. أحيانا هذا الكودون النهاية ما يوقف عملية الترجمة، يعني المفروض الترجمة بروتين، خلينا نقول هو طبعا أقل بروتين لازم يكون 10 كيلو دالتون 10,000 دالتون وزن جزيئي، فيوصل 10,000 ويكمل يصير يجوز أكثر 20,000 30,000. من يوصل كودون توقف راح يتجاهله، فيسموها هذه منطقة تسريب. يعني أثناء عمل الرايبوسوم في تصنيع البروتين توصل إلى هذه النقطة اللي هو كودون التوقف وتكمل ما تتوقف، فتصنع بروتين بسلاسل ابتيدية أطول أو وزن الجزيئي أكبر. عندنا يعني كيفية قراءة، يعني عندنا احنا قلنا بها 12 ببتيد متعدد، فكيفية القراءة عندنا صيغ القراءة 3 صيغ قراءة. إذا تبدي من أول نيوكليوتيدة، يعني هذه كل ثلاث نيوكليوتيدات يسموها كودون، كل كودون هو عبارة عن رمز لحامض أميني. الGGA هو رمز لحامض الجي، الGGT أيضا رمز لحامض أميني هو الجي. عندنا الTCC غير حامض أميني اللي هو برولين، وهكذا. فكل 3 كودونات هي عبارة عن رمز لحامض أميني. فإذا بدأت القراءة ترجمة من أول هذا من GGA راح تعطينا هذا البروتين أو هذا البوليبيبتايد. طبعا بروتين أكثر، يعني 10,000 كيلو دالتون، أقل شيء 300 حامض أميني. هنا مجرد مثال، فتقريبا 7 أحماض أمينية. فإذا بدأت أول من نيوكليوتيد رقم 1 موجودة بالشريط راح تنطيني هذا البروتين. هذا قلنا الكودون الأول واللي ينطينا الحامض الأميني الأول. الكودون الثاني راح ينطي جي، الكودون الثالث ينطي، وهكذا. الصيغة القراءة الثانية هي ما يبدي من أول نيوكليوتيدة، يبدي من ثاني نيوكليوتيدة. يعني بدل ما يصير GGA يصير GAG، يعني هذا اختلف. GGA يعطي هذا الحامض الأميني، GAG ينطي غير شيء. حتى كل يعني مو فقط تغير هذا، إنما جميع النيوكليوتيدات الوراء لأنه تقدمت قاعدة تغير كودون وتغيرت صيغة القراءة. GAG صار هنا عندنا GGA، هنا عندنا GTC، بينما هنا GGT، فGTC تختلف فانطاني غير حامض أميني، هنا EVPAKP. فهنا خصائص البروتين اللي يمتلك هذه التسلسل راح تختلف عن خصائص هذا البروتين.
فهذه صيغة، فالفيروس استفاد من صيغة القراءة. نفس الحامض النووي بس يغير صيغة القراءة يحصل على بروتينات أكثر، يغير من قراءة الجين ويحصل على جينات أكثر. فإذا هو يمتلك هنا 3 جينات، هنا صار 6 جينات بنفس الحامض النووي. فبدل ما يمتلك حامض نووي، يعني خلينا نقول إذا كل جين 300 نيوكليوتيدة، يعني إذا الحامض النووي ب3 جينات، عفوا 300 حامض أميني، يعني 900 نيوكليوتيدة، فراح يصير 2700 نيوكليوتيدة. إذا يترجم 6 جينات فراح تصير تقريبا يعني 5400. فب 2700 ممكن يحصل معلومات وراثية موجودة بال 5700 نيوكليوتيد. هذه بس بغير صيغة القراءة. صيغة القراءة الثالثة طبعا هذا قلنا هنا كودون، هنا اختلف الحامض الأميني. الصيغة الثالثة يبدي من النيوكليوتيد الثالثة، فراح يصير هنا AGG، راح يختلف عن GAG، راح يختلف عن GGA، راح يعطينا غير تسلسل من الأحماض الأمينية وغير أحماض أمينية وبروتين خصائصه تختلف. هنا RS ما تشابه، لا يشابه مع هذا ولا يشابه مع هذا. هنا اكو بروتينات سموها حافظة، يعني قد ما تغير صيغة القراءة ما تتأثر، ومع ذلك وجودها يأثر، يعني موقعها يتغير. طبعا هنا يتغير بموقع، يعني موقعها إذا يتغير حيغير من خصائص البروتين. فهذا صيغة القراءة الثالثة، وينطينا حامض أميني مختلف. إذا يرجع هنا راح ترجع كأنه يبدي من البداية، يعني هنا GGA، هنا راح يصير GGT. إذا يبدي من هذه فما تعتبر صيغة قراءة، اللي راح يحصل نفس هذا ما عدا أول واحد ما موجود. يعني إذا ما بدأ من هذا كأنه أهمل هذا وراح يسوي لنا غير، راح يسوي لنا نفس الحامض، راح يسوي لنا نفس البروتين ولكن نقص حامض أمين. فهذه صيغة قراءة وهذه صيغة قراءة وهذه صيغة، ثلاث صيغ قراءة، 3 صيغ قراءة منا و3 صيغ قراءة بالعكس. أيضا فيروسات تقرأ بالعكس، يعني بدل ما تقرأ GGA تقرأ GGC. GGC راح يختلف، عندنا CCA راح يصير هنا، وراح يصير عندنا الحامض الأميني تسلسله راح يختلف. فعندنا هنا 3 صيغ و3 صيغ، فعندنا تقريبا 6 صيغ قراءة للفيروس، يعني ممكن أن يستفيد منها. يحصل إذا كل صيغة قراءة جين يقدر يحصل 6 جينات من جين واحد. تتراوح عدد الجينات في فيروسات النبات من جين مفرد كما هو في مجموعة الفيروسات المرافقة الستلايت فيروس تحتوي على جين واحد إلى 12 جين كما في مجموعة فيروسات البرسين الكلوستر فيروسز والريو فيروسز. كما يحتوي الجينوم معظم الفيروسات على المعلومات الوراثية الخاصة بتصنيع 4 إلى 7 بروتينات. إذن مو جميع الفيروسات تحتوي على 12 جين، ولكن أعلى يعني أعلى فيروس يمكن يمتلك 12 جين، ومعظم الفيروسات تصنع 4 إلى 7 بروتينات حسب حاجتها. بقية البروتينات اللي تحتاجها تأخذها من النبات. نجي لاستغلال الأمثل للحامض النووي الجينومي في الفيروسات، يعني شلون تستفاد الفيروسات من جينومها بحيث تحصل من أقل عدد ممكن من القواعد النيتروجينية أو من طول الدي ان اي ممكن تحصل أكبر عدد ممكن من الجينات. على الرغم من قلة عدد الجينات ومحدوديتها وصغر حجم الحامض النووي في الفيروسات، إلا أن الفيروسات تقوم بالاستفادة القصوى من جينومها. إذن على الرغم من أنه ما عدا جينات هواية، لا توجد جينات عديدة في الفيروسات، يعني الحامض النووي مالتها مقتصر على
يعني آلاف النيوكليوتيدات، بينما أنت عندك بالإنسان بالمليارات، مليارات النيوكليوتيدات. فأنت آلاف النيوكليوتيدات وين ومليارات وين؟ فهنا عندنا فالفيروسات تحاول تستغل يعني جيناتها القليلة في الاستفادة منها وتلبية جميع متطلبات بقائها، تضاعفها، العدوى مالتها، انتقالها بعدد قليل من الجينات. ما هي الآليات اللي تستعملها؟ قلنا كانت الحية تحتوي على مادة وراثية تعادل المادة الوراثية الموجودة بالفيروسات بعشرات الأضعاف، ولا تترجم جميعها إلى بروتينات. يقدر حجم المادة الوراثية لا تترجم إلى بروتينات أو يسموها الإنترونات بما يعادل 10 إلى 30 ضعف، في حين لا تحتوي الفيروسات النبات على إنترونات. إذن أول استفادة أو استغلال الحامض النووي أنه ما تحتوي على الإنترونات. الإنترونات هي قلنا مناطق لا تترجم إلى بروتينات، بل تقوم بوظيفة التحكم بالجينات والتحكم يعني التحكم في عملية تصنيع البروتين، تنظيم تصنيع البروتين. هذه منطقة يسموها انترون. الإكزون اللي هي الجين اللي تترجم إلى بروتين. فكانت حقيقية النواة أو حتى بداية النواة تحتوي على مناطق لا تترجم إلى بروتين. انترون تقوم بالتحكم بعمل بالجينات أو بالمناطق اللي تترجم إلى بروتينات. الفيروسات ما تحتوي على انترونات، أو معظم الفيروسات يعني ما تقدر تحتوي على انترونات. بعض الخصائص المميزة للفيروسات تمكنها من استغلال جينومها بالشكل الأمثل. المناطق التي تترجم البروتين إلى الجينات، معظم حجم الجينوم قياسا بمناطق الجينوم التي لا تترجم إلى البروتين. قلنا بالكائنات الحية 10 إلى 30 ضعف، يعني إذا حامض النووي من 10,000 30 ضعف 10,000 نيوكليوتيدة، فيعني 30 ضعف هي تضربها في 10,000 يعني تطلع بحدود 300,000 نيوكليوتيدة، أو في 10 أضعاف 100,000 نيوكليوتيدة هي جينات. بينما الفيروسات ما عندها هذا الجينوم الكبير، جينومها فقط يحتوي على مناطق تترجم إلى بروتينات. وحتى المناطق لا تترجم بروتينات تكون قياسها أقل أو حجمها أقل من تترجم إلى بروتينات. قد يحدث تبديل في صيغة القراءة. افتهمنا شنو صيغة القراءة بين الجينين المختلفين على الجينوم الفيروسي، مثل فيروس TYMV، التورنيبيولو موزايك أو PVX، فيروس اكس البطاطا، أو الموزايك الأصفر على الليفت. وقد يكون الجين متداخل أو متراكب overlap مع جين آخر وبصيغة قراءة مختلفة، مثل فيروسات الأصفرار اللوتيو فيروسز، وفيروس التقزم الشجيري على الطماطم التوماتو باشيستان فيروس. إذن هذه تحدث تبديل في صيغة القراءة، يعني من جينين ممكن تحصل أكثر من جين بس تغير من صيغة القراءة، وأحيانا تقرأ من جين وتكمل من الجين اللي بصفه، مثل ما راح نشوف بالمثال. هذا عندنا الجين الأول، فهذا يبدي من الAUG أو من كودون البداية وينتهي هنا بكودون التوقف. يبدي جين ثاني، هذا على الشريط الحامض النووي، أيضا يبدي بعد كودون توقف بكودون بداية وينتهي بكودون توقف. عندنا الجين المتراكب أو المتداخل، يعني ما يبدي من هنا، يبدي من غير منطقة، قد تكون من الوسط، قد تكون بداية. وهنا من يغير صيغة القراءة هذا راح يتغير، يعني بدل ما يصير مثلا AUG راح يبدي يصير UG مثلا جي. UGG هو مو كودون توقف، أو العفو، إذا هنا UGG كودون توقف راح يصير مثلا غير كون، مثلا UGU مثلا مو كودون توقف، فراح يكمل ما راح يتوقف. فيحصل هنا يجوز يتوقف أكو مثلا GUA يصير UGA أو UAG، فيصير كودون توقف هنا، فراح يحصل جين ثالث فيسموه يعني جين ثالث فيسموه بالأوفرلاب، يعني يعبر المنطقة التوقف فيسموه أوفرلاب.
يعني يأخذ جزء من هذا التسلسل وهذا الجزء ويكون جين جديد فيسموه متداخل أو متراكم. فممكن أنه من 3 جينات من جينين نحصل 3 جينات. هذه آلية. الآلية الثالثة أيضا قراءة الجين خلال منطقة التوقف، يسموها منطقة التسريب أو يسموها ريد ثرو، مما قد يؤدي إلى إنتاج سلسلة ابتيدية أطول غالبا ما تحدث هذه الآلية في الفيروسات النباتية ذات الشريط الموجب اللي هي بها منطقة يسموها ليكي، منطقة تسريب أو منطقة ريد ثرو، أنه يتجاهل وجود كودون التوقف فتحصل على سلسلة ابتيدية أطول. أيضا قد يحدث تبديل في صيغة القراءة يسموه فريم شيفت أثناء ترجمة الجين إلى بروتين نتيجة تجنب الريبوسومات قراءة كودون التوقف. يعني من توصل كودون التوقف بدل ما تقرأ أول نيوكليوتيدة تقرأ ثاني نيوكليوتيدة فيتغير يسموه فريم شيفت، يعني راح يتغير إطار القراءة مما يؤدي إلى إنتاج سلسلة متعدد ترتبط بالسلسلة الأصلية منتجة سلسلة أطول، يعني يكمل الجين اللي قبله يكمل يغير صيغة القراءة ويكمل ينتج لنا سلسلة أطول، وهي شبيهة بعملية التسوية. عندنا هنا جين وهذا يسموه الجين الثالث اللي هو يتجاوز هذه المنطقة ويكمل. يعني هنا يبدأ الجين إما يتجاهل هذه المنطقة فيحصل جين ثاني أطول أو جين ثالث أطول، أو يوصل لهنا يتوقف هنا مو يتوقف يتجاوز يتغير التوقع يحصل على جين أيضا أطول، يعني يوصل لهنا يغير صيغة القراءة فراح يحصل جين ثاني أو جين ثالث أطول من إذا ما تجاهل صيغة القراءة فيحصل على جين آخر أو جين ثالث. قد يمتلك الجين الواحد أكثر من وظيفة مثل جين الغلاف البروتيني لفيروس تخطط الذرة الميستيك فيروس اللي هو من الجيمني فيروسز، الجيمني فيروس عائلة الفيروسات التوأمية. يؤدي جين الغلاف بروتين فيه وظائف أخرى علاوة على حماية الحامض النووي وهي النقل بالنواقل والانتقال بين الخلايا طبعا والدخول إلى الأنوية وظهور الأعراض والسيطرة على التضاعف. على كل جين واحد يقوم بجميع هذه الوظائف ومثل جين الغلاف بروتين هو هذا اللي يسبب تخطط على الذرة. هذا الشكل الجسيمات مالته، هذا الشكل مالته توأمية، وهذا الجينوم مالته يحتوي على جينات قليلة، بينما مثلا عندنا جين الغلاف شوف هنا ايش كبر جين الغلاف قد ما اخذ مساحة مقارنة ب MP اللي هو موفمنت بروتين جينات الحركة، هذا فقط منطقة ترجيم إلى جينات الحركة، بينما هذا كوت بروتين لأن وظائفه متعددة حجمه يكون أكبر، يعني ماخذ القواعد النيتروجينية عددها اللي تترجم إلى أحماض أمينية عددها يكون أكبر لأنه يقوم بأكثر من وظيفة. هذه بقية البروتينات. الريبليكيشن أيضا يقوم بأكثر من وظيفة فنشوف حجمه يكون أكبر. فكل شيء محسوب بالنسبة للفيروسات، كل ما يزيد حجم يعني كل ما تزيد حجم الجين على الحامض النووي كل ما تزيد الوظيفة مالته. نجي أيضا على نقطة أخرى من الاستغلال مثل الحامض النووي الجينومي في الفيروسات. بعض الفيروسات تحتوي على انترونات قابلة للترجمة. قلنا الانترون ما يترجم، وظيفته هو عملية التحكم بالجين. بعض الفيروسات إضافة إلى التحكم بالجين الانترون أيضا يكون قابل للترجمة، أيضا يتحول إلى جين وبروتين، مثل فيروس عندنا رايستون باسيليفورم فيروس. غالبا ما تحدث هذه الآلية الفيروسات النباتية ذات شريط DNA، يعني شريط DNA بمناطق انترونات لا تترجم، فهذه ظاهرة يعني ترجمة الانترونات موجودة بالفيروسات DNA، ويؤدي إلى زيادة في أعداد المسنجر RNA المستنسخ، وبالتالي زيادة في تنوع نواتج الجين. مثل ما تعرفون أنه عملية الترجمة تحتاج إلى RNA
يسموه الماسنجر RNA اللي ياخذ المعلومات يستنسخ من ال DNA ويذهب إلى الرايبوسوم اللي تقوم بتحويله إلى بوليبروتين أو بروتين متعدد. فهنا عندنا DNA يستخدم هذه الآلية في منطقة الانترون، يترجم إلى ماسنجر RNA، واللي يتحول من ماسنجر RNA يعني يتحول إلى بروتين أيضا. المنطقة هي غير بروتينية. هذا هو فيروس الرايستون باسيليفورم، شكله يشبه بكتيريا الباسيلاس، يسموه باسيليفورم. هذه الأعراض اللي يسببها على الفيروس، وهذا الجينوم مالته. طبعا هو فيروس ريترو فيروسز، يعني يتحول من RNA إلى DNA مزدوج الشريط، ومن ثم يبدي بتصنيع الماسنجر RNA. كل ماسنجر لمنطقة جينية معينة تترجم إلى بروتين. أيضا عندنا بعض الفيروسات تستغل البروتينات العوائل اللي تصيبها. تحتوي هذه الفيروسات على انزيمات تستخدمها في صنع توليف البروتينات النباتية والفيروسية لإنتاج البيبتيدات المتعددة. يعني انزيم يستغل مكونات قد تكون بروتينية أو أحماض الأمينية الخاصة بالخلية أو الإنزيمات الخاصة بالخلية، يوظفها بحيث يسوي إنزيم مركب من مكونات فيروسية ومكونات العائل مالتها والنباتية. فيعني ما يحتاج أنه جينات لتصنيع بروتين معين. هذا البروتين يأخذ جزء من عنده، مثلا قد يكون إنزيم أو قد يكون بروتين معين، يأخذ جزء من عنده من النبات، والجزء الثاني هو موجود عند المعلومات الوراثية. بعض الفيروسات تنتج حامض نووي تحت جينومي، إذ هناك نظام تحكم مؤلف من تسلسل نيوكليوتيدي خاص يؤدي إلى تحويله لإنتاج سلاسل أو تسلسل قابل للترجمة إلى بروتين، مثل فيروس TMV. هذا الشريط مالته RNA سالب، طبعا يحول RNA موجب إلى RNA سالب. من هذا خلال شريط RNA السالب تستنسخ جزء من عنده تسوي يعني شريط RNA تحت جينومي يسموه موجب، هذا أيضا يصير بروتين. يصنع مثلا ملايين النسخ من عنده. هذه النسخ هذا يؤدي مثلا وظيفة معينة، قد يكون مثلا مقاومة الخلية، يعني هو يصنع هنا بروتين مالته اللازم لتضاعف، ولكن في نفس الوقت يصنع شريط تحت جينومي. طبعا هذا قد يكون هو يصنعه في نهاية يعني عملية التضاعف، من يبدي يسوي غلاف ويغلف الحامض النووي الجديد، يغلف أيضا معه شريط RNA تحت جينومي. هذا من يدخل إلى خلية أخرى ويتحرر من الحامض النووي، يذهب باتجاه دفاعات الخلية ويعيقها، وهذا يكمل عملية التضاعف. فيسموه انكابسيديشن، قلنا حاطة الحامض النووي بالكابسيد، راح يحيط الشريط الرئيسي والشريط أيضا تحت جينومي. تحتوي بعض الفيروسات أيضا الRNA مفوت الشريط على مناطق لا تترجم إلى بروتين، يسموها الانتراسليتد ريجن، قسم يسموها النون كودينج ريجن، يعني مو ما تترجم إنما لا تشفر بروتين، أو يسموها الUTR. طبعا هي الانتراسليتد ريجن في طرف 3 أو 5 تقوم بعدة وظائف تتضمن التعرف على الريبوسومات أو التعرف على أنزيمات التضاعف، وفي عملية الترجمة والتعبير الجيني. فمناطق هي موجودة، قد تكون بالنهاية قد تكون بين الجينات، فهي يسموها الانتراسليتد ريجن. طبعا هذه هي نفسها موجودة بال RNA النباتية الماسنجر، اللي عن طريقه يتعرف على الريبوسوم أو الريبوسوم تتعرف عليه وتبدي بعملية الترجمة. فموجودة أيضا بالفيروس حتى تتعرف عليه الريبوسوم، يقوم بأكثر من وظيفة. قسم شفنا بها VPG، يعني يحتوي على بروتين أيضا ثاني يستخدم بعملية التضاعف، يستفاد منه الفيروس عملية التضاعف. هذا شكل هاي المنطقة.
هنا عندنا هذه المنطقة لا تترجم إلى بروتين، تركيبه يكون تركيب ثانوي. هذه بواسطة هذه التراكيب يمكن أنه يتعرف على الريبوسوم وتبدأ عملية الترجمة، إضافة إلى وظائف أخرى تساعد بعملية التضاعف أو تعبير الجيني طبعا. هسه نجي إلى نواتج الجينات، يعني الجينات الفيروسية ايش تنتج من البروتين، شنو أنواعها؟ فعندنا نوعين من نواتج الجينات الفيروسية. نواتج الجين التركيبية يسموها structural gene products، يعني تدخل في بناء جسيمة الفيروس، يعني بروتينات تركيبية يسموها، وتتألف من بروتينات الغلاف، بروتينات ساندة يسموها سكافولد بروتين، تقوم بتوجيه تصنيع الغلاف بروتيني للفيروس. إذا سكافولد بروتين هي أيضا بروتينات تركيبية، هي اللي تقوم بتوجيه تصنيع الغلاف البروتيني، يعني الشكل، يعني شلون تربط الوحدات السب يونت، الوحدات الثانوية، وتشكلها حول الحامض النووي بحيث تكون جسيمة الفيروس. فهي هذه السكافولد بروتين، هي هذه البروتينات اللي تساهم في بناء الجسيمة، أيضا بروتينات مساعدة، مو بروتينات تركيبية ولكنها مساعدة في عملية بناء الغلاف البروتيني. نواتج الجين الوظيفية اللي تؤدي وظيفة مو تركيبية، مو فقط تصنع غلاف، أو وهي مسؤولة عن يعني تكوين الغلاف، التي تقوم بوظيفة فعالية حيوية للفيروس، وهي على أنواع. فإذا نواتج الجين الوظيفية اللي هي مو بروتينات الغلاف. بروتينات الاستهلال الإصابة تقوم بمساعدة الفيروس على اختراق الغشاء الخلوي بعد اختراقه للجدار الخلوي. طبعا نعرف أن الفيروسات ما تستطيع بنفسها أن تخترق الجدار الخلوي، لازم تقوم بجروح في مناطق معينة حتى أو خدوش حتى تستطيع أن اختراقه. فعملية الاختراق الجدار الخلوي الفيروس ما يستطيع أن يخترق، فما عنده بروتينات الاختراق مثل بقية الكائنات الحية، ما عنده فد آلة يعني آلية اختراق الجدار الخلوي مثل الفطريات مثلا والنيماتود، فلازم وجود قلنا جروح أو خدوش. أما الخلية يعني الغشاء الخلوي تستطيع اختراقه بوجود بروتينات معينة اللي هي وظيفية. فقلنا بعد ما دخول عن طريق الجروح أو الخدوش أو النقل بالنواقل، يعني الجروح اللي تسببها النواقل أثناء التغذية والدخول إلى داخل الخلية، هذا يسموه بروتين استهلال الإصابة اللي يخترق الغشاء الخلوي أو بداية الإصابة. بروتينات الثانية الوظيفية هي بروتينات تضاعف الجينوم الفيروسي، وهي على نوعين، إنزيمية ومساعدة. فإذا البروتينات الثانية هي اللي تكثر الحامض أو تضاعف الحامض النووي الفيروس. عندنا هنا الإنزيمات المساعدة أو الإنزيمات التضاعف وإنزيمات قلنا مساعدة. إنزيم تضاعف الRNA المعتمد على RNA يسموه RNA dependent RNA polymerase، اختصار RDRP، يقوم باستنساخ الRNA من قالب RNA. طبعا مثل ما نعرف عملية الاستنساخ دائما بالخلايا من DNA يتم استنساخ شريط RNA. بالفيروسات تختلف العملية، فمن RNA يستنسخ RNA، فهذا يقوم به أنزيم هو يسموه RNA dependent RNA polymerase، يعني أنزيم بلمرة الRNA المعتمد على الRNA. الRNA polymerase لوحده يصنع البرايمر أو البادئ في عملية يعني في عملية تضاعف DNA، بس هذا لا، يعني ذاك الRNA polymerase موجود بالكائنات الراكة والنواة، يعني الكائنات الخلوية. فمن تبدأ عملية تضاعف DNA بالDNA polymerase، الRNA polymerase يصنع برايمر وهو تسلسل قصير من القواعد النيتروجينية، وبعدها يجي DNA polymerase يعتمد عليه في عملية تضاعف DNA. بالنسبة للفيروسات هذا الأنزيم
يعني خصائصه تختلف طبعا، ويقوم بوظيفة ثانية، أنه يعتمد على RNA. يعني قالب RNA يبدي يصنع على القالب RNA يصنع الشريط الجديد. مثل مجموعة كاروفيروسز، معظم الفيروسات النباتية تحتوي على أنزيم، لأن RNA يعني dependent RNA polymerase، لأن معظم الفيروسات النباتية تقريبا 80% منها هي RNA، تحتاج هذا الأنزيم. فهذا هو من نواتج الأنزيمية اللي تقوم ب يعني وظيفة للفيروس. نشوف هذا حجم ال RDR بالنسبة للجينوم، هذا الجينوم الكلي للفيروس، هذا الغلاف البروتيني، وهذا أيضا بروتينات أخرى TGB1 TGB2، ويعني هاي عندنا بلوكينج يعني جينات، هذه تقوم بوظائف أخرى. طبعا هذا الغلاف البروتيني، هذا هو ال RDR. كل ما يزيد حجمه كل ما يزيد أهميته والوظائف اللي يقوم بها. طبعا هنا يسوي سب جينوميك أيضا، يعني جزء منهن لأنه سب جينوميك فقط هذا، وهذا هو يقوم بعملية النسخ. عندنا الأنزيم الثاني هو الاستنساخ الرجعي reverse transcriptase، باختصار RT، يقوم باستنساخ DNA من قالب RNA، يعني يحول ال RNA إلى DNA مثل مجموعة أو عائلة الكوليمورفيد. فهذا أنزيم الاستنساخ الرجعي. الريبليكيز أنزيم التضاعف يقوم بنسخ RNA من قالب RNA وينسخ جزء من RNA وتحويله إلى RNA تحت جينومي سب جينوميك RNA، يعني يعمل عمل ال RNA polymerase. بس هذا شنو؟ هذا يعني يستنسخ يعني سب جينوميك RNA ومو كل ال RNA، أو قسم منه يقوم بتصنيع ال RNA. وهذا الريبليكيز يحتوي على مواضع فعالة يسموها دومين، قد تكون مؤلفة وحدات بروتينية ثانوية ذات وظائف متعددة، مثل قيامها بعمل مثيل ترانسفيريز أو عمل إنزيم الهيليكيز. مثيل ترانسفيريز يخلي مجموعة مثيل في نهاية كل يعني في الكاب، في القبعة في نهاية الحامض النووي على طرف 5 فتحة، يخلي مجموعة مثيل. هذه طبعا إضافة للمنطقة يعني يسموها التي لا تترجم النانكودينج أو الUTR، فلها أيضا وظيفة معينة. فأنزيم واحد يقوم بثلاث وظائف اللي هو الريبليكيز أثناء تضاعف ال RNA علاوة على وظيفته الأصلية. يعني ضعف RNA يفتح الشريط ويضيف مثيل، مجموعة مثيل إلى طرف 5 فتحة في نفس الوقت. عندنا أنزيم استنساخ ترانسكريبتاز يقوم بنسخ RNA من قالب DNA، ويوجد في جسيمات فيروسات الرابدو فيريدي وريو فيريدي. طبعا هو هنا عندنا فيروسات الرابدو وريو تستنسخ messenger RNA من قالب DNA. نكمل وظائف النواتج الجينية في الفيروسات. النواتج الأنزيمية قلنا تكون يعني بروتينات أنزيمية اللي تقوم بعمل الأنزيم، بروتينات المساعدة. طبعا لغاية الآن ما اكتشفوا فيروس نباتي يحتوي على أنزيم تضاعف DNA من قالب DNA أو DNA dependent DNA polymerase. يعني حتى فيروسات ال DNA ما تحتوي على أنزيم DNA dependent DNA polymerase. فمن تجيب الأنزيم؟
لتضاعفها. تقوم بروتينات تضاعف الجينوم الفيروسي المساعدة في مجموعة الفيروسات التوأمية الجملة اللي هي الشريط مالتها DNA بتكوين توليفة إنزيمية مع إنزيم التضاعف. يعني هذه البروتينات ترتبط بإنزيم التضاعف DNA اللي هو DNA بوليمريز الموجود في نواة الخلية اللي تصيبها لتساهم في تضاعف جينوم الفيروس. يعني تاخذ الإنزيم من الخلية، شلون تاخذه؟ اكو بروتينات مساعدة هي اللي تقوم بتأهيله وتوظيفه لغرض يعني مضاعفة DNA الفيروسي. عندنا أيضا من وظائف النواتج الجينية بروتينات تقوم بتفعيل نواتج الجين الفيروسي. بعض الفيروسات تقوم بترجمة جينومها إلى بروتين متعدد بوزن جزيئي عالي. يترجم الجينوم في البداية بكامله إلى قطعة مفردة من بروتين متعدد أو يسموه البولي بروتين تتضمن إنزيمات تقطيع البروتين بروتينيز تقوم بتجزئة البروتين المتعدد إلى قطع بروتينية فاعلة لتأدية الوظائف الخاصة بالفيروس، مثل عائلة فيروسات واي البطاطا. تسوي بالبداية الجينوم مالته كله يترجم إلى بروتين قطعة واحدة، بروتين ضخم أو بروتين متعدد، وبعدين تقطعه بالإنزيمات الإنزيمات بروتيز إلى يعني تقطع إلى بروتين غلاف، بروتين نقل، بروتين إصابة، وبروتين استهلال عدوى، وهكذا. بروتينات تساعد على حركة الفيروسات داخل عوائل. هذه أيضا من وظائف النواتج الجينية. تؤدي هذه البروتينات وظيفة مثل فيروسات بين الخلايا، يعني مثل وظيفة نقل الفيروسات بين الخلايا عن طريق البلازموديزمات أو رابط بلازمي اللي تعمل على إدخال الحامض النووي الفيروسي داخل النواة في الخلية وتسهل حركة الفيروس بالنظام الوعي للنبات بالإصابة الجهازية. إذن هذه بروتينات أيضا، لكنها ما تقوم بعمل أنزيمي وهي ليست تركيبية. وظيفتها حركة الفيروس داخل النبات، سواء حركة معقد النيوكليوبروتين داخل الخلية أو دخوله إلى داخل النواة أو انتقاله عن طريق الروابط البلازمية بين الخلايا. فأكو أنزيم بروتينات معينة هي اللي تؤدي هذه وظائف النواتج الجينية في الفيروس. الوظائف الأخرى بروتينات تقوم بكبح الأنظمة الدفاعية في النبات العائل. تنتج الكثير من الفيروسات بروتينات تقوم بتعطيل الأنظمة الدفاعية التي تستهدف الحامض النووي الفيروسي أثناء تضاعفه في خلية النبات. إذن الفيروس من يدخل إلى داخل الخلية تبدي تستهدفه بعدها أنظمة دفاعية. طبعا من ضمن الأنظمة الدفاعية اللي هي عملية الإسكات الجيني أو الجين سايلنسنج. فالفيروس يحاول أو يقوم بمحاولة لتعطيل هذه الأنظمة الدفاعية تمهيدا لتضاعفه، لأنه ما يستطيع أن يتضاعف بوجود هذه الأنظمة الدفاعية. فهناك بروتينات موجودة يصنعها تقوم بكبح الأنظمة الدفاعية بالنبات العائل. من الوظائف الأخرى أيضا بروتينات تسهل انتقال الفيروسات بين العوائل النباتية من خلال نواقلها، إذا كانت نواقل حشرية أو حيوانية أو فطرية. إذ تنتج الفيروسات التي تنتقل بالنواقل الحشرية واللا حشرية بروتينات تساهم في نقل الفيروسات بين عائل إلى آخر. ويعتقد الفيروسات التي تنتقل بالفطريات تنتج هذا النوع من البروتينات أيضا. إذن هذه البروتينات هي تساهم في نشر الفيروس عن طريق ناقله، تقوم بتسهيل عملية النقل أو تمكين الفيروس من النقل بواسطة هذه البروتينات. إذن عندنا هذا هو حامض نووي خاص بفيروسات البوتي، مجموعة فيروس واي البطاطا أو العائلة. هذا كله تحول إلى يترجم الشريط من بداية النهاية ما يحتوي على أي كودون توقف، كله إلى بروتين عملاق، ويتضمن هذه البروتينات الوظيفية أو التركيبية. بعدين يبدي
انزيمات لتقطيعها، تقطع الى غلاف بروتيني NIB NIA VPG وهكذا. قد تقطع هذا البروتين، تسوي بروتينين او تقطع الى بروتين واحد يقوم بعملية تضاعف، هذا يسموه بروتين ريبليكيز الى اثنيناتين الى واحدين، هذا يكون الاجسام الضمينة NIB والNIA، فهذا يسموه جاينت بروتين ويبدي يتقطع. فهذه اللي تقطعها هي انزيمات اخرى ما تساهم بعملية التضاعف، ولكن تساهم في انضاج البروتين وتحويله الى بروتين فاعل. يعني هذا البولي بروتين اذا يبقى يعني لوحده هو غير فاعل، ما يؤدي اي وظيفة الا يتقطع حتى يؤدي الى وظيفته. نأتي إلى موضوع تضاعف الفيروسات. ناخذ مثال على فيروسات ذات شريط RNA المفرد الموجب اللي تشكل معظم فيروسات RNA اللي هي ذات شريط مفرد موجب. مثل ما تعرفون اكو فيروسات بها شريطين RNA، اكو فيروسات شريط مفرد سالب. هنا معظم الفيروسات النباتية ذات الشريط RNA هي من نوع المفرد الموجب، البوزيتيف سنجل ستراند RNA. قلنا معظم الفيروسات النباتية تشكلها فيروسات ذات الجينوم من نوع RNA المفرد الموجب. مراحل تضاعف RNA كالآتي: يقوم الأنزيم باستنساخ شريط RNA سالب، يعني غير معدي، يعني ما يترجم إلى بروتينات، من الشريط الأصلي الموجب المعدي اللي يترجم إلى بروتينات عن طريق أنزيم تضاعف الريبليكيز. إذا الريبليكيز قلنا يحول أنزيم الشريط RNA الموجب إلى RNA سالب، يعني من RNA يصنع بروتين إلى RNA غير يصنع بروتين. يعني هذا RNA التسلسلات مالته ما تقدر تقراها الريبوسوم لأن ما تقدر تصنع بروتين، بينما هنا هذا تقرا الريبوسوم وتصنع بروتين، فيصنع نسخة سالبة عن هذا النسخة الموجبة اللي هي تكون معاكسة. يعني إذا هذا الشريط بأول نيوكليوتيد A هذا راح يصير U، ثاني C هذا يصير G، ثالث U هذا يصير A، وهكذا، فيسموه نسخة سالبة أو نيجاتيف. صنع عدة نسخ من شريط RNA الموجب المعدي باستخدام الشريط السالب. إذا راح يستخدم هذا الشريط في تصنيع عدة نسخ، يعني بدل ما شريط يصنع شريط راح يصير شريط يصنع عدة نسخ، 4 5 10 نسخ في آن واحد، فيختصر عملية التضاعف ويختصر عدد الأشرطة. يعني يصنع شريط سالب، من هذا الشريط السالب يصنع مثلا مئات الآلاف أو الملايين من الأشرطة الموجبة ويصنعها في نفس الوقت، وإن شاء الله نشوفها بالمخطط. المرحلة الثالثة من عملية التضاعف تتضمن دورة التضاعف تكوين نوعين من الأطوال الوسطية الانترميديت فورمز، وهي تراكيب أشرطة RNA تكون أثناء التضاعف الأول، يدعى بالطور التضاعفي replicative form، وهو عبارة عن شريط RNA مزدوج يتكون عند تصنيع الشريط السالب من الشريط الموجب. النوع الثاني هو يسموه الوسط التضاعفي الانترميديت replicative، يعني RI مختصر مالته، عبارة عن شريط RNA مزدوج يتكون نتيجة تصنيع عدة نسخ من الشريط الموجب باستخدام الشريط السالب كقالب، فإذا يكون طورا وسطي. الطور الأول هو يعني تصنيع RNA سالب من ال RNA الموجب، فيسموه الانترميديت فورمز أو replicative فورمز. طبعا هو السالب هو replicative فورمز. الطور الثاني اللي هو الانترميديت، يعني اللي هو الطور التضاعفي أو الوسط التضاعفي، اللي الشريط يصنع أكثر من شريط واحد في نفس الوقت، أو عدة نسخ من الشريط الموجب في نفس الوقت. تتضمن عملية التضاعف في فيروسات ذات جينوم RNA موجب الشريط وجود أنزيم التضاعف الريبليكيز اللي يؤدي بالوظائف الأنزيمية الآتية: يقوم بعمل RNA dependent RNA polymerase، يعني تصنيع شريط RNA باستخدام شريط RNA كقالب. يقوم بعمل هيليكيز
فصل أشرطة الRNA المزدوجة بعد اكتمال نسخها من الأشرطة الأصلية لإنتاج أشرطة مفردة علاوة على إزالة التركيب الثانوي للRNA القالب للبدء بتصنيع الشريط الجديد. إذن الهيليكيز هو نفسه الريبليكيز يقوم بوظيفتين أو 3 وظائف. أول وظيفة قلنا يقوم بعملية الاستنساخ، وفي نفس الوقت يقوم بفتح الأشرطة، لأن هذا الريبليكيتيف فورم أو الانترميديت ريبليكيتيف راح يصنع من نفس الشريط أكثر من شريط، فيصنع شريط ويفصل شريط، يصنع شريط ويفصل شريط في نفس الوقت. وأيضا يقوم ب يعني إزالة التركيب الثانوي، يعني الRNA بتركيب ثانوي لحمايته من الأنزيمات الموجودة داخل الخلية وداخل السيتوبلازم، فيكون شريط يعني تركيب ثانوي يعقد من تركيب الشريط ويصعب من مهمة الأنزيمات على تقطيعه. أنزيمات قلنا الخلوية اللي تقوم بتقطيع التخلص منه. الوظيفة الثالثة هي تصنيع القولونسوال كاب الطرف 5 يعني وظيفة مثيل ترانسفيريز يقوم بتصنيع القولونسوال في طرف 3 في طرف 5 في نفس الوقت. بعد ما ينتهي من استنساخ الشريط يصنع القولونسوال. هسه هنا عندنا مخطط، عندنا الشريط المفرد الموجب يبدأ إنزيم الريبليكيز بتصنيع قلنا النسخة السالبة، هذه النسخة الموجبة ويصنع عليها النسخة السالبة. هنا تصنيع الشريط السالب ويدي بي طبعا كما يتقدم يصنع نسخة واحدة ريبليكيز. عندنا هنا يبدي يصنع اكتمل التصنيع مالته الشريط هذه نسخة عن هذا نسخة سالبة، هذا يسموه الطور التضاعفي. عندنا هنا قلنا النسخة السالبة الشريط المفرد السالب بعد ما ينفصل عن الشريط الموجب. هذا عندنا هاي الشريط السالب يبدي يصنع أكثر من شريط في نفس الوقت. هذا الشريط الأول هذا بده هنا واصل مرحلة وينتهي، فيصنع ويفصله، يفسح المجال للشريط الأنزيم أنه يصنع شريط ثاني، يفسح مجال للأنزيم الثالث أن يصنع شريط ثالث وهكذا، فيختصر الوقت ويصنع أكثر من شريط من نسخة واحدة، وهذا يسموه الوسط التضاعف، أنه أكثر من شريط يصنع في نفس الوقت وينفصل بواسطة أنزيم الترانسكريبتيز. المثال الثاني من تضاعف الفيروسات اللي راح ناخذه تضاعف فيروسات ذات شريط DNA المفرد الموجب، البوزيتيف سنجل ستراند DNA. مثل عليها مجموعة فيروسات التوأمية الجمني فيروسز اللي تتضاعف بآلية العجلة الدوارة rolling circle، وتتضمن دورة التضاعف الخطوات الآتية. بالطور الأول يتم تصنيع شريط DNA سالب من الشريط DNA الأصلي تكوين الطور التضاعفي replicative intermediate أو replicative form. هنا الطور التضاعفي يؤدي وظيفتين، الأولى يعمل كقالب لاستنساخ أشرطة DNA موجبة أخرى، وقالب لغرض تصنيع شريط DNA غير مرتبط بإعادة دورة التضاعف. تتضمن دورة التضاعف تصنيع قطعة RNA صغيرة مؤلفة من عدد قليل من النيوكليوتيدات تعمل كبادئ لتصنيع شريط DNA، ويتم تصنيعها بواسطة أنزيم تصنيع البادئ اللي هو DNA برايميز أو RNA polymerase طبعا، ويسمى أنزيم تصنيع RNA polymerase الذي يقوم بتصنيع شريط RNA باستخدام شريط DNA كقالب. إذن بالنسبة لدورة التضاعف يحتاج قلنا إلى برايمر، البرايمر عادة هو RNA اللي يصنع DNA برايميز أو RNA polymerase.
لأنه أنزيم ال DNA بوليميريز ما يستطيع أنه يتضاعف مباشرة، أو ما يستطيع أن يعمل مباشرة في عملية التضاعف، يحتاج إلى تسلسل قصير من القواعد النيتروجينية حتى يستطيع بدء عملية تضاعف أو تصنيع شريط ال DNA الجديد. تتضمن عملية التضاعف في فيروسات ذات جينوم DNA موجب الشريط وجود بروتين التضاعف اللي هو الريبليكيشن بروتين اللي ذكرناه سابقا، اللي هو يقوم بالاستفادة من ال DNA بوليميريز الخاص بالخلية وتوظيفه لغرض مضاعفة ال DNA الفيروسية. يختصروا هذا بال REP أو RIP، والذي يؤدي إلى الوظائف الآتية: توجيه الحامض النووي الفيروسي اتخاذ الموقع ملائم داخل نواة الخلية، يودي باتجاه وين موجودة الأنزيمات، وين موجودة القواعد النيتروجينية أو النيوكليوتيدات لغرض عملية البدء بعملية تضاعف. يحتوي على مواقع متخصصة للتعرف على DNA. طبعا DNA الفيروسي قلنا موجود ضمن، تكون دائما موجود ضمن النواة، والنواة تحتوي أيضا على DNA، فهذا يستطيع التمييز ما بين ال DNA الفيروسية وال DNA النباتية، فيتعرف على ال DNA الفيروسية. كل ما تجي نسخة DNA يبدي يعني يصنع عليها النسخ قلنا الموجبة، فهو يتعرف على النسخة السالبة. يحتوي على مواقع متخصصة تقوم بوظائف إنزيمية مثل تقطيع وتجزئة ال DNA النيوكليز ولصق وربط ال DNA موجب الشريط. طبعا عالية العجلة الدوارة، يصنع من نسخة واحدة ملايين النسخ، ولكن يسويها متصلة مع بعضها. طبعا حجم الجينوم بالنسبة لفيروسات الجيمني فيريدي تقريبا 2700، فهاي 2700 من يضاعف أكثر من نسخة، يسوي أكثر من نسخة، وتكون هذه النسخ مترابطة، يعني نسخة مكررة شريط طويل من نسخة مكررة من شريط ال DNA. فبعد انتهاء عملية تصنيع هذا الشريط الطويل يبدي يقطع ال DNA الفيروسية إلى القطع الأصلية، يعني 2750، ومن ثم تبدأ عملية إحاطتها بالكابسيد أو الغلاف البروتيني. فهو يقوم بهذه الوظيفة اللي هي وظيفة الاندونيوكليز، ويقوم بربط القطعة. طبعا من يقطعها يقوم بشكل شريط مفتوح، فيحولها إلى شريط دائري ويربط النهاية مالتها ويرجع إلى شريط دائري. أيضا يقوم بوظائف أنزيمي ال ATPs وال GTPs لتحويل ال ATP وال GTP إلى ADP و GDP وإنتاج طاقة. يستفاد من تحويل الأدينوسين ترايفوسفيت إلى أدينوسين دايفوسفيت وينتج طاقة بكسر الآصرة مع الفوسفور. يقوم بتشغيل محفز الجين تصنيع غلاف بروتيني، يعني يعمل عمل تنشيطي للجين وبدء تصنيع غلاف بروتيني لغرض إحاطة، يعني بعد نهاية عملية التضاعف حتى وتقطيع ال DNA وتحويل DNA حلقي من جديد. يقوم بتحفيز بروتين الغلاف، الجين مسؤول عن تصنيع بروتين الغلاف، تصنيع بروتين الغلاف وإحاطته بالحامض النووي الفيروسي مرة ثانية. يتفاعل البروتينات المانعة على الأورام للسيطرة على انقسام الخلايا. طبعا هو انقسام الخلايا يؤدي ذلك إلى يعني يتداخل مع عمل تضاعف الفيروس، لأن الفيروس عادة يريد مكونات الخلية تصنع الفيروس، فيبدي يتحكم بهذه البروتينات المانعة الأورام، يمنعها من العمل حتى تستمر عملية تصنيع الفيروس.
إيقاف وتشغيل جينات في الفيروس والنبات. يعني هذه قلنا ضمن مهمة أنه يسيطر على الجينات الموجودة بالنبات، يوقف مثلا الجينات المسؤولة عن مقاومة الفيروس، ويشغل جينات ثانية اللي مثلا جينات تصنيع انزيم ال DNA بوليميريز لإنتاج البوليميريز لغرض تصنيع الفيروس أو لغرض مضاعفة الفيروس. عندنا هذه آلية التضاعف. هذا شريط DNA بعد ما تنفتح طبعا يعني الغلاف البروتيني ويتحرر شريط DNA الحلقي. هنا عندنا راح يربط برايمر اللي صنعه ال DNA برايميز. طبعا هذه العملية يتحكم بها قلنا ال REP الريبليكيشن بروتين، يشغل ال DNA برايميز أو RNA بوليميريز لتصنيع شريط قصير، يبدي يربط هنا ويصنع شريط قصير من نيوكليوتيدات. بعدين يبدي تصنيع الشريط السالب. هنا يبدي عملية تصنيع. هنا يربط البرايمر قلنا أو البادئ، يجي هنا انزيم البوليميريز DNA بوليميريز ويصنع الشريط. فهنا يربط قلنا البرايميز هنا البوليميريز وقلنا يتحكم بها ال REP. فهنا راح تصير نسخة سالبة من النسخة الموجبة. هنا الشريط السالب اكتمل، وصل يعني كمل هنا. شوف هذا يسموه العجلة الدوارة، يمشي بشكل دائرية إلى أن يوصل إلى البرايمر، منطقة البرايمر. يبدي يفصله، راح ينفصل. طبعا من يوصل هنا الانزيم ال DNA polymerase راح يبعد، يعني حطم هذا او DNA البرايميز حطم هذا الشريط فينفصل الشريط، يحطم هذا الاوليغونيوكليود فينفصل الشريط، فيحصل على DNA مزدوج الشريط. قطع الشريط DNA الأصلي هنا قلنا بأنزيم بالريبليكيز العفو بالREP، يبدي يقطع الشريط الأصلي، ينفصل الشريط الأصلي هنا ويبدي بتصنيع الشريط الثاني. يبدي يصنع الشريط الثاني. فهنا راح يكون بدل ما يكون بشكل حلقي يكون بشكل شريط. يتحرك الشريط الموجب ويرجع يعيد دورة التضاعف، وهذا يبدي يستمر إفصال الشريط ويصنع نسخ مكررة. ليش يقوم بهذه العملية؟ يعني هذا نفس الشريط الأصلي يفصله ويكمل على الشريط السابق، وهذا يرجع يعيد عملية التضاعف. هذا حتى يحافظ على التسلسل الأصلي بالدي ان اي اللي دخل أول مرة إلى الخلية. يعني أول ما يدخل هذه عبارة عن دي ان اي من جسيمة فيروس ناجحة بالتضاعف ونجحت بالدخول إلى الخلية، فهذا يحافظ عنه، هذا ثمين بالنسبة له. أما هذين الجديدات فقد يكون بها تغير، تتغير نيوكليوتيدة أثناء عملية التضاعف، فهذه يقوم بتصنيع نسخ كثيرة من على هذه النسخة السالبة. يجوز هذه النسخة السالبة أثناء عملية التصنيع صار حدث ما وتغير، يعني تغير تسلسل معين وأدى إلى حدوث خلل في بروتين معين، فهذا يصنع منه نسخة ويعيد العملية. خاف أنه هذه بين خلل نسخة يسوي نسخة ثانية من نفس النسخة الأصلية.
يعني يستنسخ على الأصلي، ما يستنسخ على المستنسخ. والمستنسخ يعني يقطعه ويسوي إلى حلقي ويحاط أيضا بالغلاف البروتيني وينتقل إلى خلايا أخرى ويهاجم. قد يكون يعني الشريط الجديد يشبه الشريط الأصلي، قد يكون بتغاير تحول إلى شريط ثاني أشد ضراوة يأثر على النبات، أو يكون أقل ضراوة، أو قد يكون غير فعال، يعني يجوز به خلل في جين معين يؤدي إلى عدم تضاعف. فيحافظ عليه، يحافظ على الشريط الأصلي ما يتخلص من عنده، والشريط السالب اللي هو نسخة من هذا الشريط يصنع أشرطة جديدة، والشريط الموجب الأصلي يرجع يصنع الشريط السالب مرة ثانية، يصنع شريط آخر سالب، وهكذا. وشكرا لإصغائكم.